السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ اهلا بيكم في قناة بنانا انجلش. ان شاء الله النهاردة هنكمل باقي الساوندز اوف letters، اصوات الحروف بتاعتنا. هنبدأ النهاردة بصوت letter K، صوته ك ك ك، صوته ك ك ك. letter L صوته ل ل ل. letter M صوته م م م. letter N صوته والletter M والletter N الصوتين بتوعهم بنقول عليهم الأصوات الأنفية. تمام. بعد كده letter O صوته letter P صوته ب ب ب. لما بحط كف ايدي او بعلم الطفل يحط كف ايده قدام بقه وهو بينطق letter P، بيلاقي فيه صوت هوا طالع معاه، وبالشكل ده بيفرق بين التو letters B و P. بعد كده letter Q صوته كوا كوا كوا. letter U صوته letter V صوته بحس ان في vibration في شفايفي وانا بنطقه، او رعشة في شفايفي. letter X صوته كس كس كس. نحس ان احنا دمجين الصوتين، صوت الكي وصوت الاس. letter Y صوته ي ي ي. letter Z صوته ز ز ز. letter R صوته ر. letter S صوته س س. letter T صوته ت ت ت ت ت ت. تاني letter T صوته ت ت ت. اوكي، يا رب تكونوا استفدتوا في الفيديو بتاعي النهارده. نكرر الفيديو اكتر من مره عشان نسمع الاصوات كويس جدا، ونحاول نكررها كتير مع اطفالنا في البيت. ان شاء الله باذن الله اشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله. مع السلامه.